السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله موضوعنا عن الطفل المبتسر أو الأطفال حديثي الولادة اللي هم بيحتاجوا حضانة، وهنعرف إيه هي الإجراءات اللي احنا بننصح بيها بعد خروج الطفل من الحضانة. طيب، في الأول نبقى فاهمين إن إيه هو الطفل المبتسر اللي هو أقل من 37 أسبوع. طب ايه هي الاعراض المهمة اللي احنا ناخد بالنا منها اول ما الطفل بيتولد؟ لو لقينا ان اولا الطفل الطبيعي لما بيتولد، طالما بيرضع كويس، طالما الاخراج كويس، طالما ان مفيش نهجان، طالما ان مفيش تشنجات، طالما ان الطفل ما بين الرضع والرضعة في حدود حوالي اقل من 3 ساعات، يبقى الامور كويسة. مفيش اي مشكلة، الام تاخد الطفل بتاعها، بنعتبر ان الطفل ده سليم، مفيش مشاكل. لكن في بعض الاعراض لو احنا لقيناها يبقى لازم الطفل ده يروح الحضانة. اول هذه الاعراض النهجان، او ان الطفل ده بيعتل او في صوت مع النفس، او زرقان في الشفايف او في الايد او في الرجل. في الحالة دي اساسا الطفل ده بيبقى محتاج حضانة. وفي نفس الوقت في بعض الاحيان بنلجأ لجهاز تنفس صناعي، لان بتبقى بعض الحالات مش محتاجة اكسجين وبس، لا بتبقى محتاجة جهاز تنفس صناعي. ايضا من ضمن الاسباب اللي بتؤدي لهذه الحالة عدم اكتمال الرئة او مية على الرئة او التهاب رئوي. تاني عرض من الاعراض مهم، الوزن. لو الطفل ده اقل من كيلو ونص يبقى لازم يروح الحضانة. لو من كيلو ونص ل2 كيلو ونص، لو في اعراض معينة زي مثلا بينام كتير او تشنجات او نهجان، يبقى لازم يروح الحضانة. لو الطفل مفيش الاعراض دهيت، ممكن اديه اسلمه لامه وتلاحظه في البيت. الوزن الطبيعي عادة من 2 كيلو ونص ل 4 كيلو. طب لو هو الطفل من كيلو ونص ل 2 كيلو ونص، وفي اي عرض من الاعراض اللي انا قلتها، يعني بينام كتير او في تشنجات او في نهجان، يبقى لا، ده لازم يروح الحضانة. لو ما فيش الاعراض دي هنسلمه لايه، لامه. طيب ازيد من 4 كيلو ونص، لا ده لازم يروح الحضانه. طيب ده بالنسبه للوزن. بالنسبه للصفرة، طبعا الاطفال اللي هم حديث الولاده في بعض الاحيان بتبقى عندهم كرات الدم الحمراء نسبتها عاليه، فبيحصل في بعض الاحيان نسبه صفرة نتيجه التكسير بتاع كرات الدم الحمراء. فاحنا بنقسم الصفرة لقسمين. اول 3 ايام دي بنسميها صفرة تكسيرية، ولو هي النسبة بتاعت الصفرة دي عالية بنوديه الحضانة وبنحطه على الأشعة الضوئية. وفي بعض الأحيان لو لقينا إن النسبة عالية قوي بتاعت الصفرة، احنا طبعا لازم نقيسها عن طريق الدم، ما ينفعش عن طريق الجلد. في الحالة دي بنلجأ لتغيير الدم. طيب ما بعد ال3 أيام الأولانيين دي بنعتبرها صفرة كبد فسيولوجية، ودي عادة ما بتحتاجش علاج معين، بتحتاج فقط لرضعة كل ساعتين. وفي نفس الوقت بننصح الأم إن هي تعوض هذه الرضعات بمية زيادة شوية، تشرب مية بوفرة. طيب بالنسبة للأمهات اللي هم عندهم سكر حمل، بننصح ان الطفل يقعد 48 ساعة في الحضانة تحت الملاحظة، لان ممكن السكر بتاعه يقل تحت ال40 وممكن تحصل مشاكل من السكر، المخ يتأثر. طيب في بعض الحالات بنلاقي اول ما الطفل يرضع نلاقي كحة ونلاقي قيء متكرر. في الحالة دي بنشك ان الطفل ده بيبقى عنده عيب خلقي ناصور ما بين القصبة الهوائية والمريء. وطبعا في مثل هذه الحالات بننصح بان الطفل يروح حضانة. ايضا بالنسبة للطهارة، بننصح ان الطفل يتطهر
ما قبل 3 ايام او ما بعد ال 40 يوم. لكن في الفترة اللي ما بينهم ما بننصحش بالطهارة، لان عوامل التجلط بيبقى لسه ما اكتملتش. طيب بالنسبة لو احنا طهرنا الطفل ولقينا نزيف، في الحالة دي بننصح بان هو الطفل على طول يروح الحضانة. طيب في عرض تاني مهم برضك، لو لقينا ان الطفل عنده تشنجات او لو لقيناه بينام زيادة عن اللزوم. كلمة بينام زيادة عن اللزوم دي لو الطفل ما بين الرضعتين اكتر من 3 ساعات، يعني 4 ساعات او 5 ساعات الطفل نايم ما بيرضعش، مش عايز يرضع. في الحالة دي هي بنعمل تحليل دم، لو لقينا فيه تسمم دموي بكتيري فاحنا بننصح ان الطفل ده يروح الحضانة. طيب لو لقينا الطفل ده حرارته عالية قوي، او لقينا ان الطفل ده حرارته منخفضة قوي، في مثل هذه الحالتين ايضا بننصح ان الطفل ده على طول يروح الحضانة تحت الملاحظة. طيب بالنسبة ايه هي الاجراءات اللي احنا ننصح بيها الام بعد لما الطفل بيخلص فترة الحضانة؟ ننصح الام بايه؟ اولا الطفل ده محتاج تدفئة ازيد من الطفل الطبيعي، لان هو ما عندوش نسبة دهون تحت الجلد، وبالتالي الطفل ده بيبرد بسرعة. فاحنا بننصح الام ان هي تدفيه، وتحاول بقدر الامكان سواء كان الشبابيك وكده تراعي الشبابيك ان هي في الشتاء بالذات، وفي نفس الوقت بالنسبة لللبس بتاع الطفل نخلي بالنا وما نفتحش باب الأوضة كتير عشان الطفل ما يستهواش. كذلك نبقى عارفين ان الطفل ده المناعة بتاعته بتبقى ضعيفة، وبالتالي معرض للعدوى في اي وقت، فممنوع زيارة الاقارب. يعني نخلي الموضوع ده نبقى حريصين فيه. كذلك ممنوع القبلات او الاحضان او كده، يعني لو جدته او جده عايز يبوسه كده يبوسه من ايده. ممنوع الهشتكة، لان الهشتكة دي او تهشيك الطفل بيسبب مشاكل، فاحنا بنمنع الهشتكة، وخصوصا لو مثلا باباه او عمه او اخوه. الرجاله بالذات او الشباب بالذات بتبقى ايديهم ناشفه شويه على الاطفال اللي هم حديث الولاده. نخلي بالنا من الموضوع ده عشان ما يحصلش للطفل في بعض الاحيان الهشتكه الجامده بتؤدي الى نزيف في المخ، بتؤدي الى ان الحجاب الحاجز يحصل له فتاء. فاحنا في غنى عن هذه المشاكل. وزي ما قلنا اي حد مثلا ضيف او كده عايز يشوف الطفل يشوفه من على بعد. وننصح الام ان هي دايما تاخد الاجراءات الوقائيه، تلبس كمامه في خلال الفتره بتاعت الشهر الاولاني، تحاول بقدر الامكان تغسل ايديها كويس بالميه والصابون وكده، على اساس ان الطفل ما ياخدش اي عدوى، لان زي ما اتفقنا الطفل ده المناعه بتاعته ضعيفه. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.